واحد السلام عليكم الدراري والدريات، نتمناو تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هاد الخبر هادي اللي زوينة تستاهل هاد الكيكه ديال اتاي فلايو في هاد البريد هذا، نسخنوا شوية قراجتنا. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ال partage وال partage وال partage، شوفونا بال partage تاع هاد الفيديو هذا، خصني نبقى نشوف في اي بلاصة ال partage والتعاليق و les likes. واللي ما دارش متابعه ما ينساش ديروا متابعه لل page، راه اي خبر راه كنقلب عليها. هاد الخبار هادي بخصوص التعياط وبخصوص الناس اللي غيجيو، اشنو غيديروا معاهم وشحال من واحد جاي. اللي انا غنحطوا لكم ديال الاخبار ديال شحال من واحد جاي وشكون هاد الناس واش الدول اللي تزادوا، غنحطوا لكم في التعليق. ما كندويش بلا lien بلا شي حاجة محطوطة. الخبار مازال ما كملت 24 ساعة، تحطت البارح تحطات، حتى انا قريت ترجمت. سيروا شوفوا الخبار هذه ديال شحال من وحده غتجي وشكون غيجي مع شكون الاخرين، الدول الاخرى اللي غتجي، جوج دول اخرين غادي يجيو من امريكا اللاتينية وشحال ديال الناس. ندخلوا في الموضوع بلا ما نطول عليكم. partage، like، خليكم مع الفيديو. بسم الله اخوان، غادي تجي 14,000 عامله مغربية بالدليل والبرهان، وهذا الشيء بالمصدر، والمصدر كيف ما قلت لكم غادي تلقاوه في التعليق. غادي تمشيو وغادي تكوبيو داك الشيء وغادي ديروا ليه تعليق، غادي ديروا ليه الترجمة في Google Traduction ولا الترجمة اللي عندكم تماك داخله. 14,000 مغربيه، 100 وحدين من الهندوراس و450 من الاكوادور، ما عرفوش واش 450 من هندوراس هكذا. المهم غيجيو 550 عامله من امريكا اللاتينية، وما تبقى ازيد من 13,450 غتجي كلها من المغرب. هاد العام هذا غادي يجيبوا 13,000 مغربيه، وقالوا انهم الخبار اللي كتفرح غادي يدير لهم ال passeport ديالهم فيه 4 سنين، يعني غادي يجيو ب4 سنين، يعني غادي يخلصوا واحد الفيزا كتراوح ما بين 3000، ما بين 2000 حتى 3500 درهم. يعني الاخوان ملي غادي تجي المغربية هنا ما بقاش غادي تجي 3 شهور وترجع تدي مع هذيك الجدريه شوية وكذا وترجع pauvre. لا، غادي تجي وغادي ترجع بفلوس صحيحه ان شاء الله يا ربي. يعني الاخوان اخبار زينة هذه. كيفاش كمال هاد الفيزا وكيفاش اننا 4 سنين، واش غادي نجلسوا تماك 4 سنين ما غاديش نرجعوا؟ بزاف ديال الاسئلة الناس كيصيفطوهم ليا، انا غادي نجاوبكم. الكيكه زينة هذه. غادي تجي غادي يديروا لك 9 شهور ولا غادي يديروا لك عام. غادي تخدمي هنا 9 شهور، غادي تبقى لك 3 شهور. ديك 3 شهور تقدري تهبطي فيها المغرب، تقدري ترجعي، تقدري تبقاي هنا. مرة اخرى غادي تجي، مرة اخرى غادي يجي عندك 4 سنين. 4 سنين تبقى تطلعي وتهبطي مضمونه، ماشي بحال دوك الناس اللي غادي يقول لك وهذا العام طلعنا والعام اللي فات ما عيطوش لينا وعيطوا لينا، هذا العام طلعت والعام الجاي ما عرفتش. ديما داك الشك كيبقى. دابا ما كاينش الشك، اللي طلعت كطلع مضمونه، هابطة وراجعه تطلع مضمونه. وهذه راه فيها الاوراق باش تفهموا، هذه هيكون فيها الاوراق ان شاء الله يا ربي. الا بقاو على هذا الخبر ولا الا بقاو على هذا الشيء اللي هضروا عليه، اللي اجتمعوا عليه نهار 26 اللي فات، اللي اجتمعوا عليه، الا بقاو على هذا الشيء راه غتكون قضية زينة ان شاء الله. غادي يولي يطلع بنادم هنا، غتولي يطلع السيده، وان شاء الله يا ربي يزيدوا الرجال هما يطلعوا الرجال، طلعوا الازواج، طلع السيده، طلع مضمونه انها تخدم ومرتاحه وتدخل فليسات صحاح، يوليو يكملوا بهم هنا، يديهم لبلاصه اخرى. غتولي تطلع وتهبط بحال مول الوراق، بحال مول الوراق، بحال اللي جا هنا وحرق ودار وراقو حتى هي. يعني الاخوان الخدمة غادي تكون مزيانه، غتكون الخدمة هذيك الساعة من هنا يديهم من هنا، من هنا يديهم من بلاصة اخرى، الخدمة واجدة الحمد لله. وبالنسبة لدوك الناس اللي كيقول لك واش كاين تقياد، ما كاينش تقياد. كذب عليكم الكذاب يقول لكم واه التقياد كاين وكذا، ما كاينش تقياد. حبذا الا مشيتي سولتي في l'ANAPEC ما خسرتي والو. l'ANAPEC هو داك مركز الشغل، ما عرفتش كيقولوا ليه، المهم واحد المكتب ديال الشغل، مكتب الشغل سميتو l'ANAPEC، فيه في الوردي بحال هكا وفيه الراية ديال المغرب. غنحط لكم التصويره هنا كيفاش جا الشعار ديالهم ديال l'ANAPEC باش تشوفوها الاخوان. و l'ANAPEC تمشي تسوليهم على التقياد، وتقدري انك الناس اللي طلعوا وهبطوا يقدروا يسولوا واش كاين سميتهم تماك. وديما كيف ما كنقول لكم ما تبدلوش النماري ديالكم. اما الناس اللي خلصوا. الفيزا، دوك الناس غادي يجيو ان شاء الله يا ربي، دوك الناس غادي يجيو. اما الناس حتى هادشي كله غادي نجاوب عليه في هذا الفيديو باش ما نزقل حتى شي حاجه، واللي زقلتها قولوا لي في التعاليق باش نديروا عليها فيديو اخر. نتوما قولوا لي كمال دير فيديو على هادشي، كمال دوي لي على هادشي، كمال دوي لي داكشي في التعليق، باش انا نقدر نجمع داكشي ديالكم وندير فيديو والناس تستافد، ولا نقلب على داكشي وندير فيديو ونجيب معلومة ونجيب المصدر، حيت ديما المصدر هو اللي كيكون الثبات والاساس ديال المعلومه. حيت الا قلتي المعلومة ما عندك مصدر، منين جبتيها؟ من السماء؟ الله يا ربي، الله على تكيكه. ما عليناش. يعني الاخوان اللي داز من اللجنة وما عيطوش ليها، اللي ما عيطوش ليها هذيك مني هيكون الا كان تقياد يا ربي الشهر الجاي. دابا راه ما كاينش شي تقياد، ما كاينش تقياد، ما كاينش، ماشي ما غيكونش تقياد، ما كاينش، علامة استفهام ولا علامة تعجب اللي فهمتي. مني الا كان تقياد يعني الشهر الجاي يا ربي، ما كرهناش، دعيو في هاد التعاليق، كثروا التعاليق وضبطوا التعاليق، الله ينصركم، الله ينصركم، وديروا ال partage. الا كان تقياد الشهر الجاي، اللي تقيدت العام الفايت تمشي تعاود تقيد، اللي مشى داز من اللجنة العام الفايت تمشي تعاود تقيد. اما اللي خلصت الفيزا، كيف ما كنقول الناس كنجاوبهم، اللي خلصت الفيزا تمشي تسول على راسها في l'ANAPEC. انا نقدر نقول لك راه يعيطوا لك، يقدروا ما يعيطولكش، كامل كذاب. يقدروا نقول لك انا راه ما يعيطوش لك، يقدروا يعيطوا لك، كامل كذاب. يعني انا هزتومه هزتومه كيف ما درت بحلا. علاش كنخرج انا من ديك الدوامة ونقول سيري عند l'ANAPEC، دي la carte ديالك، السلام عليكم، السلام، انا راني خلصت الفيزا وما عيطوش ليا، واش سميتي كاينه تماك؟ كاينه سميتك لاله تماك، راه يقدروا يعيطوا لك، ان شاء الله غادي يعيطوا لك، انت راه مخلصة الفيزا. اما الناس اللي ما خلصوا لا فيزا لا والو، غير تقيدوا ولا دازوا من اللجنة ولا ما دازوش من اللجنه، هذوك راه خصهم يعاودوا يمشيو يتقيدوا. باش تفهموا الاخوان، باش نحيدوا هذا الدشاش هذا، باش تبان الصوره، تكون الصورة واضحة وتكونوا فاهمين، الله يرحم لكم الوالدين. والناس اللي كيقول لك، غنعاود نكررها ونعاود نقولها، راه une fois الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين، une fois كيقرب هادشي ديال التقياد، une fois كيقرب هادشي ديال التعياط، une fois كيقرب هادشي ديال الموسم ديال الفراوله، تيكثروا النصابه، تيكثروا التصاوري في الجروبات، تيكثروا الفيديوهات ديالي في الجروبات، بنادم مطلع بينا محتوى، كيكثروا دوك الليانات، بنادم كيمشي للفيسبوك ديالو، بنادم كيدخل غير في ال lien، كيكتب فيسبوك ديالو فرت مشى ليه. اي وحده دخلي تقيدي تخلصي غير 5 دولار، دخلي. اقسم لكم بالله العالي العظيم وربي شاهد عليا، الا لقيت واحد داير الفيديو ديال المشاهدات بالفلوس، وحق المصحف الكريم وربي شاهد عليا ما نكذبش عليكم، فاش في جوجل، في واحد الموقع ديالو، عنده صفحة في جوجل، وحق الله الا داير الفيديو ديالي، اللي بغى يتابعهم خصو يخلص، وحق المصحف الكريم. الا نعاود يطلعوا لي غادي نسكرين لكم ونوري لكم، ما نكذبش عليكم الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين. حضيو راسكم من النصابه، راه موسم النصابه هذا. اخبار الملاوطه راه ما عندك ما ديري بها، اخبار الملاوطه راه قالوا فلان راه فلان، واش بصح هاد الخبر؟ الاخوان كيطرحوا عندكم فيديوهات ديالي قدام العام الفايت وتقول لك راه دويتي في هذا الشيء، واش بصح؟ تنقول لها اختي اخويا هبط لل page، قلب قلب تتشحف موحد، تلقى ديك الفيديو، تلقاه تحت. اي خبر كتشوفوها دابا شوفوا التاريخ، لقيتوها جديدة ديالي شوفوا واش انا حطيتها في ديك الوقت جديده، ما لقيتوهاش عرفوا راه كاينه لتحت في الفندق. يعني حضيو راسكم من الصابه وحضيو راسكم من هاد الناس ديال ال contrat. contrat طلع، ما كايناش شي contrat جايبها للصبليون. وانا غادي نشوف لك ال patron، شوفي الا فايت طلعتي وهبطي يدفع لك. كاين الناس هنا كيدفعوا، كاين الناس هنا كيدفعوا بالفلوس، ولكن لا عيطوا لك راه ماشي مشكل، يستاهل. كاين الناس هنا كيدفعوا عند الخفين ديالهم، يعيط الا كنتي طالعه ودفع لك شي واحد 100% غتطلعي، حيت هو غيطلبك الخفي، هو غادي يمشي لل coopérative ويقول ديك السيدة بغيتها. باش تفهموا الاخوان، اللي يدفع لك 100% غادي 100% غادي تطلعي. اما شي حاجة اخرى عمرك طلعتي هنا راه ما غاديش تجي، من غير الا ما كانت سميتك في l'ANAPEC وكانت سميتك في coopérative هنا l'ANAPEC ديال هنا، يعني فايت طالعه. باش هما الاخوة الله يرحم والديهم هما كيمشيو كيقلبوا عليك، لكم ما داير حتى شي مشكل، وكي يعطوك لذاك الخفي الاخر اللي طلبك وبغاك، اللي السيد اللي عطيتيه ال passeport ديالك دفع عنده. باش تفهموا هذا الشيء، وكنبغي نوضح لكم ونعاود في هذا الفيديو نزيد لكم واحد المعلومة باش تستافدوا وتمشيو على يقين وتمشيو مأكدين، راه ما كاين لا استغلال، ما كاين لا تحرش، ما كاين لا تكرفيس، ما كاين حتى شي حاجه. دوك الكذوب اللي راه كيجيو ديما في هذه الاوقات باش بنادم يخلعوا فيهم. اي واحد صيفط مراتو هنا ولا اي وحده جات لهنا وجات لهاد البلاد باش تخدم على راسها، انت راه عرفتي مراتك، انت راه عرفتي راسك، اللي كدير شي حاجة ليه راه غديرها حتى هنا. واللي ستر راسها ليه راه غتسترو هنا باش تفهم. الله يرحم الوالدين. راه كيجيو اللي كيجيو تما كيستر راسهم، كيجيو هنا كيتقلبوا، وكاين اللي كيجي مقلوبين كيجيو هنا كيتقادوا. راه الدنيا ما مقاداش الاخوان، الله يرحم الوالدين. راه ما يجيش واحد يجي ينغزك ولا حاجة يقيسك في شي بلاصه، عز الله وجهكم، ولا اي تحرش، وتجي هي وانت سامحه في حقك، وتجي في الاخر ديري فيديو وتنبحي فيه. انت سمحتي في حقك في ديك اللحظه، يعني ملي دازت مده علاش غدوي؟ صافي غا كمديها وسكتي، خليها طلع عند الله. يعني اللي وقعت لها شي حاجة ديك الساعات تدوي، ديك الساعات تدوي تم، يجيو البوليس تم، يمونطيوه تم تم تم، سداد مادام. والله ينصركم. هذه هي الخبر، بارطاجيو نتوما، ما عندكم ما تخسر والو. جيب خاوي واخا يكون خاوي واخا يكون عامر ما تخسر والو. بارطاجيو، ديروا واحد like، ديروا متابعه لديك ال page، ديروا شي تعليق، واخا غير ديما معنا. نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. كنبغيكم كاملين، وان شاء الله نتسناو ديك الاخبار ان شاء الله اللي تكون كتفرح اكثر من هذه ديال التقياد ان شاء الله. يا سيدي ربي يكون تقياد ونفرحكم كاملين ونفرحوا معكم، والله يسهل لكم الامور. واي حاجة شفتوها تاكدوا منها ويكون عندها المصدر، شي حاجة بلا مصدر ما كايناش. ودخلوا المصدر اللي حطيت لكم في التعليق باش تشوفوا هادشي اللي قلت لكم بانه راه هو اللي كاين، وتقراو وترجموا. وكنبغيكم كاملين. كان معكم فلاح كمال، تلاقاو في فيديو جديد.